قدرت مصادر ملاحية دولية خسائر السفينة المحملة بسيارات فارهة التي غرقت قبالة السواحل البريطانية بنحو 700 مليون ريال سعودي بحسب صحيفة الاقتصادية السعودية. وكانت سفينة الشحن النرويجية في طريقها من الولايات المتحدة إلى جدة عندما غرقت في أوروبا، وعلى متنها 1400 سيارة من نوع رولز رويس ولاند روفر وجاغور، علما أن خفر السواحل البريطاني نجح بإنقاذ طاقم السفينة.